أخي أنت حر وراء سدود، أخي أنت حر بتلك القيود، إذا كنت بالله مستعصما فماذا يضيرك كيد العبيد، فماذا يضيرك كيد العبيد. أخي إن نلقى أحبابنا فروضات ربي أعدت لنا، وأطيارها رفرفت حولنا، فطوبى لنا في ديار الخلود، فطوبى لنا في ديار الخلود. إنما حسابه عند ربه، إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم. وراء سدود، أخي أنت حر بتلك القيود، إذا كنت بالله مستعصما فماذا يضيرك كيد العبيد، فماذا يضيرك كيد العبيد. الليل مد جناحه والكون يغمره السكون، والسوق أغلق بابه والناس أغمضت الجفون، والطير في أعشاشها نامت معبأة البطون، ونسيم ليل منعش يجري ويعبث بالغصون. لكنما شبح ينقل خطوه وسط الظلام، يمشي وينظر يمنة أو يسرة وإلى الأمام، حتى اطمأن على مخططه المدبر بانتظام، فعلى الجدار بخفة ورشاقة يبغي المرام. لكنه ماذا دهاه، أصغى مصيخا بانجذاب، فلقد دوى في سمعه صوت به العجاب، وتغلغلت في صدره نغمات ترتيل الكتاب، وتلا المرتل آية في النفس كان لها انقلاب. الآية: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق. فتحركت أشجانه وسرى لها همس حزين، رباه قد آن الأوان، سأترك العمل المشين، يا رب إن هدى الكتاب هو الهدى وهو اليقين، قد تبت فاغفر للذنوب فأنت كهف التائبين. أفضيل يا من قد وقفت العمر في قطع الدروب، فلكم نزلت إلى بيوت واقترفت من الذنوب،
يا ابن العياض فما عرفت بما طوته لك الغيوب، لم تدر أن روائع القرآن تأخذ بالقلوب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، سيد ضحكه التبسم ومشيه هوينا، نومه الإخفاء، ليته خصني برؤيته، زال من رآه شقاه، له وجه جميل لو تراه ترى قمرا منيرا في العلال، والشمس تخجل من أنوار طلعته، هذا الجمال فما أبهم محياه. يروي إمام الترمذي في السنن عن النبي صلى الله عليه وسلم: ما بعث الله نبيا إلا كان حسن الوجه حسن الصوت، ألا وإن نبيكم أحسنهم وجها وأحسنهم صوتا، ما خلق الله خلقا أجمل ولا أكمل ولا أمثل ولا أفضل ولا أسعد ولا أرشد ولا أعطف ولا أرف ولا أنور ولا أزهر ولا أحلى ولا أبهى ولا أزكى من رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. ألا وإن رسول الله من غير مرية إمام على الإطلاق في كل حضرة. وإن كنا نتكلم في جمال الصوت عن سيدنا داود الخليفة المجاهد اللواب الذي استقر في بيت المقدس وكان يقرأ الزبور كما يروي العلامة ابن حجر في فتح الباري، هو 125 سورة ب70 لحنا، في بعض الألحان يطرب المهموم ويشفي المحموم، جعل الله الحديد في يده كشمع في أيدينا وتتثنى معه الجبال والطيور، كما قال الله تعالى في القرآن: يا جبال أوبي معه والطير. هذا الصوت الداودي الذي أوتي مزمارا من مزامره صحابي رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما هو إلا مظهر جمال من جمال صوت رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. وأخيرا أنهي خطبتي بقول الشاعر: وأحسن منك لم تر قط عيني، وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. والسلام. يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله. لا ندري كيف تجرأتم وتماديتم بعداوتنا، لا ندري كيف تطرقتم برسول الله.